خلونا ندفع شوية. اوه لا حرامي، what's going on؟ تكفى لا تاخذ فلوسي. السلام عليكم، هلا والله شباب، حاكم اخوكم اوسم زد، جيناكم الحلقة الرابعة من سلسلة محاكي المشردين. قبل ما نبدا المقطع هذا حط like اذا ما حطيت like، واشترك بالقناة مشترك. بسم الله خلونا نبدا ونحاول نطلع من المعاناة اللي حسينا فيها الحلقة الماضية. بسم الله خلونا نبدا. طيب يا شباب، انا مت، يعني ما في شيء جديد، بس انا اعلمكم يعني اني تراني مت خلف الكواليس. بس عادي والله، شو اسوي، والله مت خلف الكواليس. ولاحظت شيء، في شيء كاتبينه في العبارة، انا كنت اقراه كذا اي كلام، لكن لا، نقصوني 10 point من الميتر، ما ادري ايش قصدهم بالميتر، بس نقصوني الزبدة. فعموما اغراضي وينها؟ اغراضي اقدر احصلها هنا، اللهم لك الحمد. قبل ما اموت حطيت اغراضي هنا، فادني هالشيء مرة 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 كثير. فخلونا نجيب اللي نقدر نجيبه. دقيقة، هذا البنطلون، ثواني، انا لابس بنطلون. وش البنطلون اللي لابسه؟ في دقيقة، وين بنطلوني ذاك الغالي؟ لا تقول اني ما وينه؟ والله لو شكل البنطلون، ليتني حاطه هنا، قهر راح علي، والله حرام راح علي البنطلون. يلا يلا burn هذه، اي والله احرق، ايش اسوي؟ وبعد كم واحد، ممكن والله واحد وقهرني. ريان يا شباب، ما تلاحظون ريان قعيطي ما يدفع فلوس بس يجمع. اكيد بجمع لاني ابغى اشتري اشياء الاساسية. يا اخي انت ما معك 130,000، لا معك 130 بس، فطبيعي انك تبغى تفكر وش تشتري، ما تشتري وبس. طيب عندنا scratch، خلونا نفتحه، ان شاء الله حظنا حالفنا هالمرة. 20 و9 و13، يا رب 20 و9 و13، come on man. والله يا حظنا يا شباب سيء. عموما خلونا ناخذ كل الاغراض حقتنا من هنا. حط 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 حط، زي ما قلنا لكم عندنا كفرين. هذه بالله انقلها كلها تكفى، وهذه برضو كلها. باقي لنا شباب اليوم خشبه واحدة ومسمار واحد، باذن الله ان راح نجيبها اليوم ان شاء الله، ان شاء الله ان راح نجيبها. شباب اتوقع والله العالم اني يمديني ابيع الجرايد هذه اللي اجمعها، فبروح اجرب. طبعا الشيء المميز في الموضوع ان ال skills ما زالت موجودة، بس بحاول اني ارفعها اليوم. اليوم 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 لازم نروح يا شباب المهمة حقتنا اللي هو ال work call center operator، فلازم اروح هناك ان شاء الله. ان شاء الله صدقون ببدا اروح من الان، صح ان الموضوع بيكون شوية يتعب لانه الليل وبرد، بس عاد لازم اوجه من الان. وبرضو برضو برضو بحاول نتكلم مع ال homeless الثانيين، لان كم واحد قال لي ريان ترى انك تتكلم مع ال homeless الباقيين. okay هذه easy، خلونا ناخذها. ouch، بفتحها مرة ثانية. okay واحد، okay beer، not worth الصراحة، بس يلا ما هي مشكلة. دقيقة، هل هذا اللي نقدر نبيع له؟ لا مو بهذا اللي نبيع له. نشوف لعل وعسى في شيء هنا فاضية. حسبي الله ونعم الوكيل. هنا 4 4، حلو. نحاول نتكلم مع ذولي، مع اني مرة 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 بردان الحين، مو بوقت كلام معهم، بس يلا. freezing، ادري والله اني freezing. اشوف هذا نقدر نتكلم معه. تصدقون اتوقع عندي شيء يخليني نولع حبه من هذه. على طاري كم واحد قال لي ريان انت بلا تفلها، ليه؟ لانك اذا فليتها تدمن، للاسف تدمن مرة. اذا ادمنت الدخان والاشياء هذه بعدين راح تاثر عليك، لازم تشرب دخان ولا راح ما تكمل يومك. okay weird cheese. okay عندي تحدي، يا رب اني اضبط. Again اوب اوفا، انقطع عندي شيء بس يلا ما عليه. كولا، كل هذا عشان كولا، حسبي الله ونعم الوكيل. okay useful junk مرة مفيدة. يا الهي كل الدنيا مسكره عليه. خشب، اوه كويس كويس، خشب يا شباب. احتاج بس شو اسمه، شوف معي الحين 5 خشب. انا مرة مستانس، بس باقي لي nails. انا بردان مرة، بردان بردان بردان. بروح اشتري ملابس، لازم اشتري ملابس. ايوه بتكلمني هذه conversation، yes سولف معها. هذه بنقصني، ما ابغى على طول. خلينا نسوي big عيت steal. اوه هذا بزيد الحرارة عندنا، نحتاجها. ابغى ادفى انا، اعطيني بالله واعطيني هذا، ما يمديني عليها. خلاص الله يوفقك ان شاء الله، مع السلامة. طيب خلونا نستخدمها. ايوه ايوه ندفى شوية. اوه لا حرامي، what's going on؟ تكفى لا تاخذ فلوسي. 142، what's going on؟ ما عندي شيء، ما عندي شيء والله، ما عندي فلوس، ما عندي فلوس، ما عندي فلوس. بس يا اخي اخذ مني شيء، ما اخذ مني شيء، الحمد لله الحمد لله. okay وجه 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 بسرعة. والله عادي طز، تقطع طز طز، اهم شيء اني اجمع الاشياء بس. nail، يا سلام يا شباب، يا سلام. okay صار معي 5 5، الحين يمديني اروح ان شاء الله واسوي لي bench انام عليها. تمام؟ فبفيدني مرة هالشيء. طيب بالله craft بسرعه، ابغى اسوي هذه توها. يلا create، ولازم اخلص تحدي. اخ ابشر، خلص، اصبر شويه، نقصني energy. سويناها بعدين، الله سويناها يا شباب. You have set up a new blueprint. Okay، طب وين هي الحين؟ اتوقع نحصلها هنا، show items. هذا هو. Okay شباب، لو احطها هنا، إيه لو اخليها كذا شباب، طيب جنب هذه، على اساس بعدين اذا نمت النار جنبي، فهمتوا؟ مرة بتفيد الحركة هذه. طيب الحين ابغى اروح ابيع ال used ticket وابغى ابيع ال newspaper، بتجيب الفلوس، وبرضه نطلب ونتشحذ من العالم. Okay هذه كلمتنا، يا رب عيت steal sell، ما تبغى تسوي شيء، مع السلامه. يلا زادتنا شوي النقاط. هنا في فلوس، في $2، حلو. هذه بتكلمنا؟ لا. امطرت، لا يا اخي مو وقت، اقسم بالله مو وقت. شوف اركض اخوي عامر، اركض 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 اركض. خلنا نسبن، خلنا نسبن، وين نسبن يا ناس؟ والله اني فاضي قاعد افتح ذولي. وحلو هذا بتفيدنا شباب، جت في وقتها اقسم بالله. البس البس البس، نقص شوي المطر على الاقل. خلينا هنا، اقدر ادخل، اقدر ادخل. مين هذا؟ العب، يبيع ولاعه، يبيع necklace الظاهر او ما ادري وش هي، بس يبيع اشياء. 666، يا الهي وش ذي الاشياء مرة غالية. Okay هذه بعدين storage $1200، لو معي $1200 انا مرب homeless الحين. وهذا بيتكلم، معك فلوس؟ تكفى تحت المطر. ب steal sell، ما اقدر اسوي لك شيء، يلا leave. في زبالة هنا، اثق اثق في هالزباله. حلو، vegetables، useless junk. Okay you are soaked. Okay خلاص بزبن بزبن. السلام عليكم. يلا حي، ايش الاخبار؟ هلا وسهلا. Good hiding spot here. Thank you. Okay. ما ادري بس قاعد اضغط واجد. Quest updated، اعطاني quest ما ادري وش هو، بس اعطاني quest. طيب ما ودك تحط شيء هنا ندفن وياك؟ تكفى يا اخي. لازم انا احط يعني. يلا يلا. تعال دفن معي. اجحدها، ها اجحدها. والله الليل طول مرة. اخلص. نقرا ال quest، ايش رايكم؟ عبال نروح نشوف ال quest وش اللي اعطاني اياه. يقول لك you have accepted Finn's challenge، هذا اسمه فين. Steal something from a random passerby. You have to complete this challenge on Nadran Street. لازم اروح ادور نادرانزي Street. Challenge completed 0 out of 1. طيب حلوة هذه، مرة حلوة. اعطاني شيء هنا يمديني افتحه. Okay gardens swing chair. Okay الله العظيم ابد ما فاضي اني اسوي شيء زي كذا، بس مستقبلا مستقبلا. عموما شفتوا ال challenge اللي اعطاني اياه؟ هذا يبي لي اشوفه. بس نادرازين Street هذه وين ما ادري، وين ذا الشارع ما ادري. يمكن لو اروح جنرال مكتوب streets هنا، ما كتبوا streets، characters ما كتبوا، فغالبا انا لازم اروح بنفسي. الاشياء اللي كتبتوا لي اياها في الكومنتات، ريان خلص مهام، كلم ال homeless عشان يعلمونك عن ال perks. ال perks هذه بتفيدك مرة. شوفوا زي ال guts، ال guts هذه يكون عندك الجرأة انك تدخل على بيوت ناس وتطلب منهم وتتشحذ. هذه الظاهر انك تسرق من اشياء. ففي اشياء مرة كثيرة هنا يمديك شوف زي ال troll هذه برضو يعني بتساعدك وقت ال conversation مع الناس. حلوة حلوة هذه. عموما طلع النهار شوي بس المطر ما زال هنا. وقف المطر الان، خلونا نروح. دقيقة خلينا نشيك على هذه. فاضي الا والله $2 حلوة. Okay هذه نبيعها. عليكم. هنا نمدينا ندخل. هلا والله وش ذي شقق؟ هلا بالغالين. وراه ذا ما يبغى يتكلم معنا. هنا نمدينا نفتش شيء. شوفوا زي هنا، شوفوا نحتاج guts، لازم يكون عندنا الجرأة. Easy، يلا بسم الله. يا سلام سويناها والله ممتاز. عندنا مجلة your morale is broken، نحلها بعد شوي ما عندك مشكلة. طيب خلونا نطلع نكمل. قاعد تشقق اشياء واجد. ملابسنا 30 26. Okay البنطلون قاعد يتشقق. Okay في حرامي، حرامي جالس، ابعد عنه. طيب يا رب احصل الوظيفة حقتنا لاني ما ادري وينها. Okay هو هنا، هو هنا، بس وين؟ فوق تحت؟ ننقز. هو زي ال call center ما ادري. هذول يمكن؟ لا مو بهذولي، هذول pharmacy. حلو pharmacy عشان بعدين نشتري bandage اذا، او على الاقل medkit. اوه face mask عشان كورونا. Water resistance وكاريزما. يا ولد بشتريها ذي، والله بشتريها ب $50. جيب والله تفيدني ذي مرة يا شباب، نلبسها. حلو، فادتني مرة او بتفيدني مرة ان شاء الله، يعني على طول فادتني ريان. طيب وين البتاعه؟ Easy. Okay انا جاي عشان ادور وظيفة، ما لقيت وظيفة. الحل ما ادري، rope بيفيدني اتوقع مستقبلا اكيد، يكون في مهام والاشياء ابغى اسوي لها craft، بيفيدني ال rope اكيد. والله يغش يا اخي. ها عن نقطة انا على طول هنا. وين يا الغالي؟ انا ما ابغى منك فلوس، بس ابغاك تعلميني وين ال mirror. $20. ما ادري ليش اخترت mirror، بس يلا هات. Small book ما يمديني، يلا مع السلامة. خلاص مع السلامة. عطني فلوس، معك فلوس يا الغالي؟ عيا. طيب steal ما اقدر. Beg sell والله رافض الرجال. هنا يمكن call center. اخيرا. Hello I'm from the labor office. Okay quest updated. طيب make a call. How could I use، لا make call على طول. How could I use، good point. يقول why would somebody like you need to use a phone؟ Good point. Make a call. Yes very ندري شو. ايوه يقطع ام الصعوبة. وش الصعوبة؟ تستهبل. يوه والله close، لازم اجيبها. والله صعبة يا عيال. Make call. Hello not interested. شوفوا كل شوي يقولون not interested، بعضهم ايه بعضهم لا، بعضهم يرفضوني. يو والله close. 4 out of 6. يقطع ام النكبة. ما ظنيت والله بيدفع لي فلوس ذا، يعني حرفيا quest على الفاضي. Close يا الله، كنت بجيبها والله. ثاني مرة close، سحب علي. Good point. خلاص leave مع السلامة. والله ما ادري، الظاهر ما اعطانا فلوس، ما نستاهل فلوس والله، والله ما نستاهل. طيب انا ابغى المهمة يا شباب حقت مين؟ حقت ذاك ندرزاني Street. بس وين ندرزاني Street؟ ما ادري، يبي لي ادور يا شباب ندرزاني Street. احس صعب مرة انك تلقى هذا ندرزاني Street، يعني مدينة كاملة ما فيها، مو مكتوب فيها. كيف تلقى ما ادري. ال health ناقص، الاكل ناقص، morale ناقص، يبي لي اروح اضبط امري. Duct tape كويس، اتوقع اللي جنبها useful junk اتوقع. لا scrap iron، زيد stealing يا عمري. برضو عندنا هنا صندوق نفتحه. الوين useful junk و useless junk، لا بتفيد. Lock picking. قاعد اسمع صوت واحد. نعتذر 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 نعتذر، خلاص قلنا نعتذر يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قلبي قلبي قلبي، خلاص قلت لك نعتذر يا اخي. واتساب اخي، لا نحن اصلا بجي استريح هنا، بعطيها sleep شوية. You can't do, you are too cold. شغل طيب candle، شغل اي شيء، خلينا نخلص امورنا هنا. يمديني اخلص اموري؟ Okay. يا الله وداني السجن، ما توقعت بس الشرطة يودون السجن. يشد حيلك بالتوفيق يا وحش. طيب مشكلة 108 ما راح تفيدنا، لازم ابيع الاغراض اللي معي واطلب من الناس فلوس، احتاج اني اسوي beg للناس. يمديني اطلع الحين بعد 24 ثانية. وين اغراضي؟ ما اقدر استخدم اغراضي جوا. اي صح يصادرونها، يقطعون بالفهاوة. لا يكونوا يصادرون كل شيء. دقيقة، يصادرون كل شيء بعدين ياخذون الاشياء. قاعد بلا استهبال، عندي دم، عندي دم. قم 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 بس، لا تدلع علينا. عندك دم باقي يا حبيبي، باقي قم قم بس، قم قم. عندي bandages بس خلينا نسوي leave، استخدم bandage. ايوه حلو، هلا وضعنا كويس. طيب وين نارزيني Street؟ هذا وش ذا الشارع؟ احد يعرف ذا الشارع وش اسمه يا شباب؟ كذا لو اقدر، لو اعرف الشارع كان ركزت في الاشياء، بس ما. السلام عليكم. بالله beg، ما اقدر اسوي لك شيء، مع السلامة. Okay 5 newspaper. Okay خلينا ناخذها، نروح اللي بعده. يا اخي شلون اعرف طيب اسم الشارع وانتم ما تعلموني وش اسم الشارع؟ تستهبلون. هنا يمكن القاه. دقيقة، اتوقع ان هذاك يشتري، اتوقع هذا يشتري. لا وين؟ ايه هنا. لا هو نفسه ذاك. لا في واحد ثاني يشتري بس مو بهو. اوه هذه اتوقع هذا تحدي برضو، quest، واحد من ال quest ات. Faith، زاد عندي ال faith. Quest updated، حلو. وش ال quest ما ادري. هذا هو نفسه ذاك؟ لا هذا واحد ثاني اخيرا. طيب خلينا نبيع لذي. يا اخي اذكر يا اخي يمدينا يبيع لذا newspaper، يمكن مكان عن مكان يفرق. اوه ايه يا شباب، هذا التحدي، هذا التحدي يا شباب. اوه coins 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 coins، نسوي له steal coins. قول decent amount. لا لا يا رب يمدي، يا رب يمدي، يا الله يغبنا. لا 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 نمزح نمزح. Ouch ouch ouch، مع السلامة. بس يا رباه يا رباه يا رباه، وراني قربت فارس عوض. شباب بموت، يا الله يا الله. اسمعي اسمعي، did you know about the ما دريتي؟ Okay success، كفو. هذا 1 out of 5. طيب تكفين اعطينا فلوس، تكفين علمناك معلومة. Steal. ما ابي ازرف منك، ما ابي ازرف، ما ابغى ازرف من احد، ولا احد يزرف مني، ولا اعرف من انتم. انا okay عرفنا ان هذا الشارع هو الشارع اللي يبغاه ذاك. خلاص اتركني اتركني، بسولف مع الناس يا اخوي، اتركني. يا طاري نبغى اكل والله، عطني بالله خبزه، اني انا مرة جوعان. شوف الجوع عندي، ناكلها. عطنا energy drink خلينا نشرب. صح صح يا حبيبي، هذا يزيد ال morale لكن يرفع ام البتاعه، ما نبغى. يا الله ولكم، يا الله كم مرة اموت، كم مرة اموت. شوف علامة الشرطة، الظاهر في شرطي فوق راسي، حسبي الله ونعم الوكيل. قوم قوم، والله ما ادري من وين القاها اقسم بالله. شوف assistance، خلينا نشوف هذا ايش يبيع. هذا يبيع ملابس، okay كم؟ 75. Okay لا هذه ملابس حلوة يعني تقدر تقول. خلينا نشتري هذا، ايش رايكم؟ لان اصلا ما عندي الا 95، هذه 90. خلينا نشتري ب 90. Yes يلا جكيت 90. يا الله يا رب انه يضبط الوضع، يا الله يا رب. والله العظيم اقسم بالله بس لو القى حل شوف شوف. Did you know؟ ايوه success. Okay بعدين عندك فلوس لي؟ اعطاني 24، thank you. خلاص والله انك ما قصرت، خلصت لي تحدي وخلصت لي كل شيء. قاعد اعاني، اتوقع لو ارجع ارجع يعني بيتنا اقدر اسوي لي bandage، اتوقع نرتاح. المشكلة انه بيجيني بعد شوي beat up بنجلد. يا ليتها medkit ولا شيء، اقسم بالله يا بتفك ازمة. يا الله لو اللعبة بس يتساهلون معي. يا الله مشكلة اني بموت بعد شوي، بموت وبتروح اغراضي. بعدين احطها الحين وين اللي هذا؟ اتوقع لازم انزل تحت. روح روح بسرعة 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 بيتنا، بسرعة بيتنا. كلمنا هذه، ايه خلينا نعطيها. حلو، 3 من اصل 5. اطلب منها فلوس، رفضت. Steal sell، خلاص مع السلامة مع السلامة مع السلامة. بنزل تحت بحاول اني اسوي bandages، مع اني ما اتوقع اني يمديني اسوي bandages، بس بحاول قدر المستطاع. والله حالتي حاله، اقسم بالله حالتي حاله. كم بالمية بالله واموت؟ 8%. يا رب يا الله يا الله يا الله. مشكلة كل ما اموت تنقص طاقاتي. خلينا نتاكد اول. دقيقة قبل كل شيء، افسخ هذا، ايوه البس العادي، وهذا نروح نحطه هنا. ايه حط هذا هنا عشان ما نضيعه. طيب bandage، قهر، لازم هذه زيادة. و died، اقسم بالله العظيم. شوفوا يقول lost equipment at مستنر. مستنر من هو هذا ما ادري، بس عندنا هناك نحصل اغراضه، وينه ما ادري. يا اخي اقسم بالله العظيم حاله حاله حاله، صدق صدق معاناة ذي اللعبة، والله معاناة. عندنا scratch جديد، يلا خلينا نشوف حظنا اللي بيكون خايس، وعارف انه بيكون خايس. هي حصلنا $10، وفرها في جيبك. اعطونا 5 bandage، هذا اهم شيء انه اعطونا bandage. طيب خلينا نلبس اغراضنا، هذه بدل هذه وهذه فوق. خلينا نفتح ال quest، نخلص اللي قاله ذاك. خلصنا 3 من اصل 5، باقي 2. نعطي هذه، ناخذ فلوسنا $10، حلو. ناخذين فلوس، حلو. $18، 20، ممتاز. Medium، هبل بنا ذا ال medium. بس سوينا الاولى، سوينا الثانية، لا ثلاث مرات، لا 4، تستهبل 4 مرات. الله اعطانا شيء مرة كويس. بس والله صعبة، ما ادري كيف سويت 4 مرات منها للامانة. نكمل نسال الناس ونسولف معهم عشان نخلص ال quest. نرجع لذاك اللي ما ادري وينه صراحة، خلينا نكلمه نقول تعرف ولا ما تعرف. Okay سحب علينا اتوقع، ولا انه قبل على طول ما ادري. okay لا الظاهر انه سحب علينا. okay did you know. حلو باقي واحد. طيب تعطينا فلوس تكفى، فلوس 26. thank you so much، والله انك انسان لطيف وطيب جدا. اي كأنه عندي علامة فوق على اليسار انه زحمة، عندي اغراض. اي والله تدري ولا ما تدري؟ okay 5 من 5، يا سلام. طيب تعطينا فلوس؟ اعطانا فلوس بعد، thank so much. 12 دولار ابدا مو بشينه. طيب في هنا hello، هذا الماستر، هذا ما ادري شو اسمه امه. بالله اغراضي كانت عندك، تكفى تقدر تعطيني اياها؟ غيرت النغمه، وش السالفة؟ سواليفه واجد، اخلص عطني اغراضي. How do I keep myself from freezing؟ اسأله الحين. يقول get dressed. شكرا لك يا اخي. اتوقع انه هو بس. طيب وين خوينا؟ هنا؟ اوه هو في الجهة الثانية شكله. شكله في الجهة الثانية. شو الزبالة اللي عنده؟ اوه هلا والله. تراب. okay. وش ذي الاغراض الحلوة يا شباب؟ بدها تطلع اشياء مرة خرافية. medium. اتوقع نضبطها. عافية الير مرة ثانية. بسم الله، كم مرة عاد تكفى؟ ثانية. ثالثة كمان. لو يقطع ام الغبن على اخر شيء. لو اكمل. okay خلينا ناخذ كل الاغراض ونهج. طيب الظاهر ذاك فوق، لازم ارقاله من هنا. انا ابغى ذاك خوينا، وينه؟ اوه بسم الله الرحمن الرحيم. هذا easy. هذا الاول وسرقناه، وهذا الثاني وسرقناه. ممتاز. قاعد يدخن يتفرج علينا. lock picking شوي ونلفلها level 3. هذا وراه عود وما شافنا، الظاهر ريحتنا خايسة لهالدرجة. قدامي مين؟ اتوقع قدامي مين؟ انا اذكر الساحة، لو اشوف الساحة. ايوه هذه الساحة. قدامي يسار هنا. هنا صدقوني هنا هو. ايه هو هنا. وعلى اليسار على طول اذكره. yep هنا. نروح نشوف كم بيعطينا، يا رب يعطينا 7000 دولار. مستحيلة والله. وشو leave؟ يا حبيبي عطنا فلوسنا، اي فلوس حقنا، رجع والله سويت لك تحدي حبيبي. people طيب سويت لك تحدي، سويت لك تحدي يا اخوي. وشو leave؟ حبيبي سويت لك تحدي والله، لو ما تعطيني فلوسي والله يا ويلك. فلوسي ولا عطني اي شيء، perk اي تبن. لا يستهبل والله يستهبل. تعبت والله تعبت، الله ياخذ ام الحالة يا شيخ. والله معاناة، اقسم بالله معاناة. عندي lock picking واجد. اسمع صوت واحد، اسمع باخذ هذه بس بهج. يا اخي لا توديني السجن، امزح والله اني امزح. يقول اي ان قفطتك not a chance you bet start fight. لا والله اني ماني بناقص، اسجني ولا تحطني في fight. الله يوفقني وياك، مع السلامة. روح leave. والله غريبة يا اخي، صدق غريبة. استغربت مرة من ذاك سحب علينا والله، ما اعطانا اغراضنا ولا شيء، ما اعطانا فلوسنا قصدي. beg رفض، steal، sell. صح في واحد قال لي ريان اشتري فلاش عشان نقدر نشوف في الليل. والله هذه من الاشياء اللي ما ودي اشتريها، يعني ابغى اشتري اشياء يعني وقت الحاجة بس. okay ال morale ناقص، ارفع عمر ال morale. لا معك فلوس؟ طيب نزرف منك شيء، بنبيعك. طيب okay ببيع لك ذا، deal. بالتوفيق. خذها ب 42 دولار، المفروض 60 بس يلا ما هي مشكلة، احتاج فلوس. لا دقيقة، انا خلصت holy mission، ما خلصت ما خلصت النادزر. no خلصت ال holy mission. طيب وينها؟ عشان اروح هنا. okay انا خلصت حقت الكنيسة ما ادري ايش. يلا خل نروح، هذه قدامنا بالضبط هنا. okay معليش يا فن، والله توقعت اني خلصت التحدي حقك، والله بغيت اضربك والله. طيب ما عندي شيء ابيعه، فالظاهر عندي training، trading زاد عندي كفو. طيب رفض، خلينا نسوي steal، sell، ما عنده شيء. لا حلو، انا والله زعلت على فن للاسف، بس والله طلع 29 دولار. thank you so much حبيبي. طيب يلا مشينا للكنيسة هذه، enter، خلينا ناخذ فلوسنا. طيب request، لا ابغاك تعطيني، خلاص خلصت، زاد ال trust عندي. thank you so much. والله اعطتني مهام، اعطاني مهام بس. okay ما ادري ايش سوى، بس اعطاني بس والله ما ادري اذا اعطاني فلوس ولا لا والله. طيب steal، sell، ما ودها تسوي لي شيء ذي. طيب هذه تبيع اغراض، والله هذه مرة بتفيد، بس وين؟ ب 700 ب 150. انا معي والله يمديني اشتري هذا ال boot، يمديني اشتري ال boot. حلوة المطر، water resistance فيها عالي مرة، بس اوه هذه يبيع ال nail. okay والله العظيم نحتاج بس نفهم في اللعبة واجد، نحتاج نفهم في اللعبة واجد عشان نعرف وين هذه وين ذيك. خلاص نعرف ان هنا تبيع الخشب وال nails. ودي اشتري ال boot، بس يا شباب ال boot انا دايم افكر بال cold resistance مو بال water resistance، لان ال water resistance يمديني ازبن، لكن ال cold resistance ما تقدر تزبن من البرد. المطر يمديك تزبن منه، لكن البرد GG. خلينا نمر على ذولي ناخذ الفلوس اللي فيها لعل وعسى، بعدين ننزل تحت ونسوي حركتنا اللي كنت ناوي اسويها من زمان، اني انام وجنبي النار شغله. اوه زاد ال speech عندي حبيبي والله. okay كم يبيها؟ كم قال؟ 20 دولار. يلا هنا يمديني زي اللي افاوض نقول لا وين يا حبيبي، يلا خذها ب 20 دولار. في النهاية انا زارفها اصلا، يعني ما شريتها عشان فوضى بالسعر، خذ اللي تبي. okay يمديني ابيع 7 كم؟ ب 14 دولار. وما اقدر اركض يا رجل من كثر ما انا حالتي حاله. 5 دولار حلو. 7 صارت حلو. والله ودي اروح اشتري. اوه امطرت كويس يا مرة واحدة. انزل تحت احاول اني انام و طير الوقت باذن الله. دقيقة لا تكون ان شاء الله هذه مسكره صح؟ لا مفتوحة، مكشوف الموضوع. لا مكشوف، لا لا هنا مو مكشوف. okay الزبنه هذه مو مكشوفة. ازبن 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 يا حبيبي ازبن هنا. ايه هنا ما يجيني المطر، ايه ما يزيد الميتر حق المطر. طيب بالله احرق لي. بس دقيقة، هل يمديني اسوي craft بعض الاشياء؟ يمديني bandage، اسوي bandage حلو. هذه لو اقدر اسويها بتكون حلوة عشان ما يجيني المطر. وترى بسيطة، حبل. okay حبل لازم نروح نشتريه، و nails او مسامير وخشب. فبدينا نعرف الاشياء الحين هذه وين اماكنها. هذه الاشياء كلها يمديني اسوي لها craft، حتى هذه اعرف وين اماكنها، نفس مكان البقالة هذيك اللي على الزاوية. يعني يمدينا نسوي، بس نحتاج ال materials، يعني نحتاج فلوس عشان نشتري ال materials او نجمعها. طيب خلونا نحط هنا بالله. شوفوا هذه للاسف used ticket، هذه ما اقدر احطها بفلوس، ما اقدر ارجعها يعني لانها ما جت عليها فلوس، فخلوني احرقها. خلنا احرق هذولي. okay راح يعطينا دقيقتين و45 ثانية ان ننام، فبسم الله خلونا نشغلها وخلونا نصكها امها نومه. يلا ان شاء الله انه ما ينقص الميتر حق البرد. okay حتى الان اشوفه ثابت، حتى الان انا قاعد اشوفه ثابت، ممتاز. هذا اللي انا ابغاه، ابغى اصكها نومه قوية منها عشان طير الوقت حق الليل اللي قاعد اشوف فوق اليمين ابدا مو قاعد يطير وقت الليل، بطيء مرة. اهم شيء هذه الخطة اللي كنت ابغاها من زمان، اني انام وجنبي fire شغال. طيب ال rested معلقه على 70 من 100 لها فترة طويلة، وباقي شوي ويخلص النوم حقي، والحمد لله انه ما طفت النار علينا. طيب ايش بيصير الحين بالضبط؟ اتوقع بيقومنا غصب. طيب كم باقي على هذه؟ okay بالوقت المحدد damn، بس للاسف ما عدى الليل. وش ذا الليل الطويل؟ والله ليلهم طويل مرة. عموما خذنا راحتنا بالنوم، بس شوفوا 70% ما زلت دايخ. والله العظيم شيء غريب صراحة والله. meal هذه حقت اكل، يمديني اعطيها مطعم يعطوني وجبة كاملة. انا ان شاء الله راح اكمل الحلقة الجاية. والله العظيم يا شباب في اشياء مرة كثير اجهلها ولازم ابدا اطور فيها. اهم شيء بس charity in need يقول. المهم هذه قاعد تزود شيء ايجابي. عندنا stealing شوي ونلفل level 4، speech تونا ملفلين 3، ال lock picking تونا ملفلين level 3، ال dumpster diving باقي شوي بس ونوصل level 3، نبدا ناخذ اشياء خرافية من الزبايل الله يكرمكم. بدينا نستوعب اشياء كثير، ان شاء الله الحلقات الجاية راح نبدع اكثر باذن الله. عموما ان شاء الله استمتعت بالحلقة هذه، عجبتكم لا تقصرون مع البلايكات، اشوفكم الحلقة الجاية. السلام عليكم.